بسم الله، الله اكبر. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. دلوقتي المفاجاه اللي انا قلت لكم عليها، البطايه طلعت البط الصغير اهو. دلوقتي انا هو عمال يجري وبياكل، وانا دلوقتي هقربه اهو. البطايه ديت انا كنت فاتحه عليها اهي. عينيها مش عارفه، مش بتشوف ولا ايه؟ والله اعلم بقى هتعيش ولا ايه. بس ما شاء الله عليها، هي بدات تفتح اهي. انا دلوقتي بقى ايه، حاطط لهم الاكل. دلوقتي جبت لهم علف وحطيت لهم ميه على العلف، عشان برضو انا مش عايزاهم ايه، يبردوا ويبهدلوا نفسهم بالميه. تعالوا هنا بقى كده، تعالوا كده. بسم الله الرحمن الرحيم. تعالوا بقى كده. دول 3 بطيات بس بتيجي. تعالي، تعالي. طب انادي عليكم، اقول لكم ايه؟ طيب استنى. بصوا، طبعا انتوا مستغربين ان انا قاعده بيهم بقى في الشقه، وقاعده ايه براعيهم وباكلهم. بصوا عمالين ياكلوا في السجاده. هما دلوقتي عملوا الحمام اهو، بيفتحوا وبياكلوا. ده بقى يعني البطايه ديت كانت مغمضه عينيها الاتنين، فانا فتحت لها عينيها عين، وبحاول ان انا اكلها، يعني بحاول ان انا برضو ايه اكلها، فهي الحمد لله عاشت اهي. بصوا، استنى. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا بقى البط بقى ايه، انا بحبسه في الكرتونه، وانا دلوقتي قاعده بالليل، فانا قلت اعشيهم برضو، هاكلهم. احط لهم الميه، احط لهم العلف. وبعدين هم ايه 3، مش عارفه بقى ايه، في 2 بقى ايه، آم، حطهم في الحضانه. انا بقى ايه حاطه بيضتين، هي راحت سايبتهم وسابت بطيتين لسه ما شربوش من عرقها، وراحت ايه مهتميه باللي هم ال3 بطايات دول بس، وطلعت بيهم. وقعدت ايه، سابت بقى اللي هم الاتنين التانيين ما دفتهمش، وسابت البطين. فليها مزاج يعني تاني، فدول ايه 3، دول اللي هي ايه محافظة عليهم. فالاتنين بقى طبعا هي ما دفتهمش، راحوا ماتوا، لان هم الصورة بتاعتهم كانت لسه ما نشفتش. انت بتاكل ايه؟ تعالى بس، تعالى. انت عمال تاكل ايه يا اخي؟ يا اخي تعالى. بصوا جميل ازاي، جمال ازاي، ما شاء الله عليهم. بصوا، بصوا جمال ازاي. دي بتبقى الواحد بيبقى ايه، حاجة غاويها بيحبها يعني انت لما تكوني غاوية ان انت تربي، مش هتلاقي. بصوا عينيه. طب انت بتغضني ليه؟ طيب اهو، شكله ده كان شرس. ف... فده تحس ان هو ايه، ده مش عارف ياكل قوي. وانا عايزه اوريكم البتين اللي انا ساعدتهم. انا فتحت لهم صراحه، هم ما نقروش، بس انا فتحت لهم بالراحه كده، وخليتهم تحت الحضانه. قلت هم عاشوا ماتوا، بس انا يعني جزفت، يعني بجرب تجربه معاكم. فانا وحظي بقى، فصراحه ايه لما يكونوا البطايه نقره، اما تكون البطايه نقره فانت ممكن تساعديها. لكن انا ايه، دول كانوا ناقرين صراحه، فانا ساعدتهم. بس بعد بقى ما لقيتها مره واحده، لقيتها يوم 2 في الشهر. انا كنت حاسبه لها يوم 3 كانت هتطلع في الشهر العربي. انا بحسب. يا استاذ انت بتاكل ايه يا قوطه؟ استنى، تعالى هنا. تعالى، تعالى. انا كده قاعده يا جماعه قدام باب الشقه، وفي حته فاضيه كده اهوت. فانا قعدت فرشت حته كيس مخده كده. هما لسه صغننين يعني، هما طبعا هيتعبوني شويه عشان خاطر ايه لما يكبروا. بس انا ايه هشوف كرتونه واشوف حاجه كده ان انا ايه انا عندي كرتونه صغيره. يعني لقيتهم بقى عملوا شقاوه وطبعا هيصحصحوا شويه كده قبل ما يسبعوا. هشوف مكان اوسع واحطهم بقى ايه فيهم. بس انا طبعا ايه لازم ان يسبعوا معايا، واحافظ عليهم واحطهم. انا حطيت لهم بقى فيتامين، عندي فيتامينات، ازازه فيتامين. فانا حطيت لهم نقطتين كده برضو، قلت عشان برضو ايه يديهم صحة وقوة، لان طبعا انا برضو اللي مطلعاهم من البيضة. ف... فالحمد لله. فانا بقى ايه البطاية بقى الام دي انا زهقت منها، يعني بتطلع لي البطن دي بمزاج.
بمزاجها قوي وبفضل اسايس فيها. فبطية يعني مرة تطلع لي ومرة لا بمزاج. فانا قلت بقى انا هخليها تحمل بيض وهذبحها بقى، وهخلي ايه من السلالة بتاعتها برضو ولادها يرقضوا، لان هم السلالة بتاعتها يعني طيبين مش شرسين زيها. هي شرسة وبعدين بتضرب، يعني بص تضرب البط مش عايز زي يرقد. الذكر لو جه كسر بطاية تانية تبقى هي برضو يعني برضو خلت البيت كله فاضي. البطاية اللي كانت بتبيض معاها البيت بتاعها كله فاضي 11 بيضة. ما خلتهوش الذكر يكسر التانية ابدا. هي شريرة، بطاية شريرة، فالشريرة دي لازم انبهها ان شاء الله باذن الله. وهعمل حلقة وهذبحها وهوريكم ايه عنقود البيض اللي فيها، وهنشرح بقى نشوف ايه اللي فيها دي. فان شاء الله هعمل لكم ونجيب بقى محشي ونعمل عليها بقى البطايه ديت ان شاء الله. وهبقى اصور لكم حلقه وهنزلها في مطبخ شهد بنتي. فانا بقى عايزه اوريكم البط اللي انا محضناه دوت. انا هوريه لكم هو صاحي، يعني انا متابعاه، بس كل ما اجي ابص عليه الاقيه ما شاء الله صاحي، وانا سايباه. فثواني بس كده هوريكم بس ايه البط انا عملت ايه. اهو البط اهوت اللي انا بقول لكم اللي انا محضنه عليه هو صاحي. انا محضنه عليه النهارده الصبح، لقيتها سابت البيض وصاحي اهو. لو انتوا تاخدوا بالكم ما شاء الله. بس انا مش عارفه بقى هيعيش ولا ايه. برضو ايه خايفه ان انا ايه اساعده اطلعه من البيضه ولسه ما نشفش. صح، خدتوا بالكم ان هو صحي. بصوا الاتنين صحيين. قربي الكاميرا كده شويه ما شاء الله. عندي في سلاله كده بيضه الريش بتاعهم ابيض وفي اصفر، يعني خدتوا بالكم في ابيض وفي اصفر. فكان نفسي والله البيض دولت يعيشوا. ماتوا اتنين، ماتوا برضو بيض. اللون دوت لسه اول مره يعني يطلع عندي ابيض. معلش يا جماعه انا صوتي عايزه اعلي حسي. صوتي واطي وفي ناس كتير اشتكوا مني ان انا صوتي واطي، وعايزه ان انا ايه اعلي حسي. فمعلش مش عارفه اعلي حسي اكتر من كده. فان شاء الله برضو هحاول ان انا اعلي حسي واي معلومه اي حاجه هعملها هجربها تجربه ولا حاجه هقول لكم عليها. انا دلوقتي برضو ايه بصوا حاطه اللنده كده بينهم، وحطاهم هما جنب اللنده. هما نشفوا اهوت ما شاء الله. بصوا صاحيين اهو. بس ايه الكلام ده كنت ايه حطاهم الصبح. انا فتحت عليهم البيت صراحه. دلوقتي بقى ايه انا نفسي والله ان هم يعيشوا بالذات اللي هي البيضه ديت لونها كده غريب ولونها جميل. فدلوقتي ايه انا يا رب يعيشوا وادعوا لي ان هم يعيشوا كده ويكونوا في احسن حال. وان شاء الله التجربه دي لو نجحت وعاشوا برضو انا هصور لكم حلقه واقول لكم عليها. بس انا مش عارفه البوز بتاعهم برضو كده حس ان ازرق، ما اعرفش بقى، الله اعلم بيهم. يمكن بكره الصبح يكونوا نشفوا وبقوا كويسين. انا برضو هساعدهم واحط لهم الفيتامينات وهساعدهم برضو في الحضان. فما مش عايزه اطول عليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.